تجاوز الصخر بالواد وفرعون ذي الأولاد الذين طغوا في البلاد وأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك صوت عذاب إن ربك لبالمرصاد فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يصلح وثاقه أحد يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية وادخلي في عبادي وادخلي جنتي. قال النبي صلى الله عليه وسلم الصلاة عماد الدين الصلاة معراج المؤمنين لو نزل من السماء نار لما نجا منها إلا أهل المساجد أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم وفي جوامع الكلم ونصرت بالرعب وقلت لي الغنائم وجعلت لي الأرض مسجدا وارسلت إلى الخلق كافة وختم بي النبيون. عن سليمان قال سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الأربعين حديثا التي قال من حفظها من أمتي دخل الجنة قلت وما هي رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أن تؤمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتب والنبيين وتصوم رمضان وتحج البيت إن كان لك مال وتصلي 12 ركعة في كل يوم وليلة والوتر لا تترك كل يوم وليلة ولا تشرك بالله شيئا ولا توقع والديك ولا تأكل مال اليتيم ظلما لا تشرب الخمر لا تزني لا تحلف بالله كاذبا لا تشهد شهادة زور لا تعمل بالهوى ولا تغضب أخاك المسلم ولا تولى أخاك المسلم لا تلعب لا تلهم الله ولا تقل للكثير يا قصير تريد بذلك عظه ولا تصغر بأحد من الناس لا تمشي بالنميمة بين الأخوين واشكر الله تعالى على نعمته واصبر على البلاء والمصيبة لا تأمن من عقاب الله لا تقطع رباءك وصلهم ولا تلعن أحدا من خلق الله واكثر من التسبيح والتكبير والتحليل لا تدهور الجماعة والإيدين واعلم أن ما أصابك لم يكن ليخطئك وما أخطأك لم يكن ليصيبك ولا تدع قراءة القرآن على كل حال أو كما قال الله تعالى في القرآن المجيد واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا. حمد و ثنا کے بعد